ولقد وقفت فما وقفن مدامعي في دار زينب بل وكفنا ربابا فسجمت فيها من دموع يتيمة وزفرت من حر الزفير شهابا فاحمر فيها الدم حتى أوشكت تلك المعاهد تنبت العنابا أبيات آل محمد لما سرى عنها ابن فاطمة فعدنا يا بابا يا ونحى العراق بفتية من غالب كل تراه المدرك الغلاب طوح الحادي وضع عنها جبحنينا وزينب تنادي سفرة القشرة علينا الله يعودك نادت بكافلها شديد العزم والباء شمر أردانك وانشر البرق يا عب جني أعاينها مصيبة شيبر ما ظنتي نرجع بدولتنا المدينة قالها يا زينب هاج عزمي لا تنخي ما دام انا موجود يا اختي ما تذلي لو تنقلب شاماتهم ويا العراق لطحن جماجمهم ونحامي الضعيف لا تهيجيني ولا يدش بقلبك الخوف ما يروعني طعن الارماح وضرب السيوف بس طلبي من الله يسلم لي هالجفوف لحمل على العسكر وذكرهم بابون قالت عرفاك في الحروب يا خوي وافي وقطع الزند هذا الذي منا مخافي اليوم بمعزة وبعدكم مدري شوافي ياهو يرد الخيل لو هجمت عليه هلت دموع العين من حاد الضعن صار العباس قايدها وحاديها الطرم بهالحال وهي تصيح عزي يا خلق را وحسين جدام الضعن يمشي بسكينه